انا اقسم بالله اتفقعت. نفس الغلطات بتتكرر كل مره بتلعب فيها مانشستر سيتي، والموضوع بقى مقرف بشكل كبير. في جون في اول ماتش بتمركز متخلف وفاول اغبى من شواميني، بعد كده ربنا يكرمك وتجيب جونين وتبقى كسبان سيتي 2-1. المهم قرر انك ترجع تدافع بشكل متخلف وتلعب على الهجمه المرتده. هو اي نعم دي حاجه صح، بالذات انك بتلعب ضد فريق مستفز زي مانشستر سيتي، ولكن المستفز في الموضوع انك حتى مش عارف تستغل اي هجمه مرتده بتجيلك، لانك من الاخر بتلعب واحد اسمه فينيسيوس جونيور مهما جات له كور ومهما حصل له انفرادات برضه هيفضل متخلف. ولكن كان نفس اللي بيحصل من انشيلوتي في كل مره بيلعب فيها مانشستر سيتي، وهو ان هو بيتاخر في التغييرات. يعني انت بتلعب ضد فريق متمركز بشكل مستفز، حرفيا لو قعدوا ينقلوا كوره 50 سنه مش هيزهقوا منك. فده بيحط عيب عليك وعلى لعيبتك، وبتخلي ان لعيبتك نفسيا وبدنيا بيبقوا واعيين. واحد زي بيلينجهام وتوني كروس كان باين قوي ان هم مرهقين بشكل مرعب. واللي يعرفك ان فينيسيوس فعلا جاب اسيستين، وكان ممكن بكل سهوله يطلع باسيستين وبجونين، ولكن لسه نفس التخلف والغباء والرعونه قدام الجون اللي عند فينيسيوس، اللي انا بصراحه ما بقتش فاهم حلها هيبقى ايه. اعمل اخر كده انشيلوتي لعب ماتش تكتيكيا ما كانش وحش، ولكن للاسف اتاخر في التغييرات، وفي نفس الوقت كان معتمد على شويه لعيبه للاسف جم قدام الجون نسيوا ان هم بيلعبوا كوره. وفي حد استفاد من الماتش ده فهو جوارديولا، ان هو بكل بساطه راح يتعادل وهو عنده غيابات، وفي نفس الوقت دفاعه كان ملط وبرده ما خسرش.